دا اتمشى بالكراده وشفنا شيء، بس اتمنى يقبل نصوره. السلام عليكم. سلام، هلا وسلام. هلا حبيبي، شلونك؟ دا اصور، ماكو مشكله؟ تعال فهمني شنو اللي ديس. عمي طفايه، خلينا نطفيها. شنو اسمك؟ شنو هالفكرة الحلوه؟ ام عيون، مارسيس ام عيون. مقفوله، المفروض يكون محرك، بس هنا صارت شوايه، النوبة تايرات جدد. نشوي لك اجنحة وتكي على محرك 8 سلندر. بس قل لي شلون اجتك هاي الفكره؟ حلمت بهذا الشيء. ايش حلمت؟ حلمت انه انت نعم. عندك سيارة تشوي بيها؟ انت صدق يعني حققت الحلم. منين اشتريت السياره؟ والله ادوات اشتريتها واشتغلت عليها. يعني هسه هذا المخزن، المطعم شو تبيع؟ اجنحة وتكه بس. صار لك ايش قد من مفتح؟ صار لي شهر. شيشنا الاجنحه. دا اصور المقطع انا واحمد وفرحانين، واقول لك حلمت وقعدت من النوم قلت الا اسوي هذا الحلم. ابو شاب، عجبتك الشغله؟ بس راح اسوي سيارتك فتشمير. باع الفكرة انه حتى السيارة مواليد 98 بعمره. هسه علاوي يجهز لنا الطبق. انا طبعا كنت ادور عليه، سبحان الله صار صدفه. بالله ما متفق يا علاوي، مرتين ثلاث.